السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم، وهذا فيديو نيميرو 15 من سلسلة أدونيس جي اس فيرسيون 5. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نخدمو على لافيشاج ديال ان سول بوست، show one post. دونك غادي نديرو ان لين في كل تيتر وغيكون كليكابل. اون فوا تنكليكيو عليه غادي نتوديريجاو فيغ اون اوتر باج اللي غيكون اليو ار ال ديالها هو سلاش بوست سلاش و لو سلاك ديال داك لو بوست. دونك اول حاجه غادي نمشي ونكريي اون نوفيل روت. alors je duplique مثلا هاد لا روت هادي كنترول سي كنترول في. لا روت غادي تكون هي سلاش بوست سلاش سلاك. دونك ندوزو سلاك هنايا كون مينيسكول دو بوين، c'est-à-dire que le segment la dynamique يتسمى paramètre. le nom ديال لا ميثود نسميوها show et post dot show هو النيم ديال هاد لا روت. مزيان، دابا غادي نمشي نكري هاد لا ميثود show في الكونترولور هم controller. نرجعو للكونترولور هوم كونترولور وغادي نكري لا ميثود ديالنا هنايا غتكون دو تيب async و لو نون ديالها هو show اللي غادي نحتاج الفيو والكونتوني. اول حاجه غير خصني لو موديل. بون لو موديل ديجا راه امبورتي، دونك غادي نكري هنايا اون فاريابل بوست وغنيتيليزي لو موديل ديالنا بوست دوت. اول حاجه كويري، ثاني حاجه بغيت ملي نريكوبيري البوست نريكوبيري معاه لو تاغ، دونك ويد تاغ ونريكوبيري اليوزر لوتور. et après غادي نقول لي une condition where le champ slug يكون تساوي لو كونتوني اللي غادي نريكوبيري. باش نريكوبيريو لو بارامتر اللي دايز في اليو ار ال خصنا هنايا params. دونك نقول ليه params وحنا عارفين سميتو slug وهذا اللي ديكلاريناه هنايا slug. دونك داك لو نون هو هذا. et après نقول ليه first or fill. دونك نورغانيزيو هادشي هذا اللي درنا. je clique là et je clique là. tabulation نجيبو تحت الباونت. دونك هاد الكويري ديالنا. et après maintenant نسالي الكويري ديالي وغنريكوبيري لو بوست غادي نانجيكتيه في لا فيو. باش نانجيكتيه غادي ندير return view dot render et le chemin ديال لا فيو كاينه وسط لو دوسي بوست سلاش سميناها show ولا باقي ما كريناهاش. et après غادي نانجيكتي هاد لو بوست الوغ بهاد الشكل هذا. مي لاحظتوا بانه ملي تنانجيكتيو كيما هو يعني سو فون دان اوبجي غير خصنا عاوتاني في لا فيو نردوه جيسون. انا جو بريفير نردو جيسون هنايا نيت. دونك نقول ليه post dot to json. فوالا باش هكذا ما نديروش حنايا تو جيسون في لا فيو. نمشيو دابا لهاد لا فيو باقي ما كريناش لو سيستيم دو فيو كاين وسط لو دوسي فيوز وحنا خدامين بوست. دونك كنكري اون نوفيل فيو نيو فايل نسميه show دوت h. ناخد لو ميم كونتوني ديال الاندكس كنترول ا كنترول سي ونحطوه هنايا في الشو وغادي نديرو لي موديفيكاسيون ديالنا. اول حاجه ما عنديش الاتش. ثاني حاجه لو بوست خاص يكون ديفيرون كو نول. دونك يسوفي ندير اف بوست والاتش ما غاديش نبوكلي كما قلت. غادي نحيد هاد الاتش كاريمون وهاد اللي اكسيتيرا اكسيتيرا. بون بوكو د شوز اللي غادي نحيدو. alors pour le moment غادي نحيد هاد لو كونتوني كاين وسط لا ديفيزيون وندير هنايا نو بوست يت. وفي لو كاين كاين لو بوست غادي نافيشي لو كونتوني. دونك نديرو باراغراف ونابليكي عليه لا كلاس ويل والكونتوني هو post dot content. تحت هاد الباراغراف نقدر نابليكي عليه شويه د المارجين y hyphen 4. غادي ندير h 5 ووسطها غادي ندير span اللي غادي نابليكي عليها اون كلاس اللي هي badge dot badge hyphen primary واللي غادي نافيشي الوسط ديالها لوتور. دونك يسوفي نكتب هنايا author
et l'auteur اللي غادي نجيبوه هو post dot user dot user name او لا باردون نديرو هنايا tag حسن باش يكون نفس داكشي اللي درنا في لا ليست tag name division appliqué margin hyphen 3 اللي وسطها غادي نافيشي لا date de création donc created at de l'interpolation ديال post dot created at bon ماشي تيبقى غير استيتيك اللي تيهمنا هو انه نفهمو لو ميكانيزم ديال ادونيس. دابا بقى ليا شنو ندير هو انني ملي كليكي هنايا في لا ليست على نامبورط كيل تايتل تنقول تايتل سيتادير هنا دونك غادي نردو انكر وغادي ناخد هاد لو كونتوني ونانجيكتيه في لو كونتوني ولا في السلوت ديال انكر وهنايا غادي نديرو لانتربولاسيون ديال لا ميثود راوتس لو نون د لا روت هي post dot show وغير خصني ندوز لها بارامتر اللي هو slack دونك غير خصني ندير اوبجي لو نون هو slack تو باونت وغندوز ليه slack اللي هو غنجيبو من post dot slack وهنايا غير خصني لي سينجل كوتس enregistrer ويلا نشوفو هادشي هذا. alors la liste هي je clique post JSON is not a function. alors نرجعو نشوفو شنو هو البروبليم هنايا في الهوم كنترولر. لو بروبليم هو اننا نسينا await. يلا اجي نتيستيو encore une fois غادي نرجع لا ليست refresh je clique sur Angular and Fire Live هو effectivement تيجي او دايز عندنا السلاج هنايا في اليو ار ال جو كليك فوالا دونك سا مارش. غير هنا خاصني افيشي لو كونتوني ما افيشيتوش لا بوست كونتنت الوغ او هنايا وفي هاد الاتش 1 نقدر افيشي تايتل دونك نديرو لانتربولاسيون ديال بوست دوت تايتل وحتى بالنسبه لو كونتوني نقدر نمشيو نديرو واحد لوغيم ابسوم ناخدو هاد الباراغراف كامله نمشيو لاباز دو دوني ناخد مثلا شي كونتوني بارمي هاد لي كونتوني اللي كاين هنا حتى هذا نعطيه لو ميم كونتوني باش يبان لو تكست وصافي. نرجع دابا جو كليك سور Angular فوالا Angular and Firebase Live وهو الكونتنت created at والauteur. نرجع encore une fois كاين كود ها هو لو تايتل تيبان الفوق والكونتوني اكسيتيرا اكسيتيرا. وهكذا تعلمنا كيفاش يمكن لينا نباسيو ان سيغمون ديناميك وكيفاش نريكوبيريو فيا بارامز وكيفاش يمكن لينا نيكزيكوتيو دي كويري افيك لو سيد. ابليكيو هادشي يا شباب. كان معكم محمد ابراهيم على بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.